لك ذكرا سبحان الله سبحان الله. فإن مع العسر يسرا سبحان الله. إن مع العسر يسرا. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك سبحان الله. ذكرك سبحان الله. سبحان الله. قال شهد سبحان الله سبحان الله حضور سبحان الله. قبلة فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى سبحان الله. ما شاء الله.